السلام عليكم ومرحبا بكم عندي. قبل ما نبدو la vidéo نصلي ونسلموا على سيدنا محمد عليه أزكى الصلاة والسلام. كما راكم تشوفوا قلت لكم هاد les vidéos ان شاء الله حتى رمضان بحول الله غير وصفات الرمضانية. جبت لكم مطلوع المنفوخ. شوفوا انا مشهورة ماشي مشهورة، mais كي ندير المطلوع تاعي يقولوا لي كيفاش يجيك خاوي من الداخل، تقدي حتى تحشي، نقول لهم واه غير صغروه يولي لكم بطبوط. جبت لكم وصفه بالضبط بمقادير كما نقولوا مضبوطة وكل شيء لها دقيق، والاسرار كيف حتى يجيك هكا مطلوع منتفخ من الداخل، وتقدي تحشيه تصغريه غير شوية وديريه كمملحه في رمضان، ولا تاكليه هكا تحشيه باللحم وشوية سلطة. ما شاء الله. شوفوا والله العظيم غير طيب حبه نكملها هي الاولى من البنه تاعه، وجاي ساهل، المقادير كاع اقتصادية كاع ما كاينش. شوفوا هادو، شوفوا انا درت شحال من حبه، الباقي كاع كليناهم صح، كليتهم غير انا وبنتي. المهم يلا بسم الله على بركة الله نبدو الوصفة. شوفوا جيبي الغرفيه اللي عندك باش ديري العبر، زعما ديري زوج غرفيات والمطلوع هذا غير بالفارينه ويجي طري بزاف، صدقوني. شوفوا جربوها وغادي تردوا لي في les commentaires، حاجة روعه. ديري مغرف وشوية، نقولوا مغرف ونص تاع الخماره ومغرف كبيرة bombée تاع السكر. نخلطوا الفارينه مع الخماره، خلطوهم غاية الغاية حتى تحسوا هذيك الخماره دخلت غاية الغاية في ديك الفارينه. زيدوا انا ندير عيني ميزاني، بصح نتوما درتها لكم بالميزان كما نقولوا عبرتها لكم، جات مغرف ممسوحة تاع الملح. زدت ديري الماء دافي، الماء دافي يليق يكون دافي باينة parce que عندك خميره تاع المطلوع. تاني عبرت لكم بالغرفيه، انا عمرت غرفيه complet، وتقعدي ديري غير بشوية وتدلكي بشوية وتدلكي، الى كل ما ديري الماء تقعدي تدلكي صح الشيرات. دوك نوري لكم شحال بقات لي من الغرفيه بالضبط هكا باش تكون لكم مقادير مضبوطة وتجربوه وتنجح لكم الوصفة، وغادي يقول لكم ما شاء الله عليكم، اللي ياكله زعما غادي يعجبه. وهو يجي شوية يتلصق في اليد، ماشي بزاف، mais بالفارينه كي تعاونية وكاع ما يوليش يتلصق. هذه هي كيما راكم تشوفوا الشيرات، راني مسرعة الفيديو. صليتوا على الحبيب، صلوا على الحبيب هكا باش تدوا الحسنات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هنايا كما راكم تشوفوا هذه هي الخطرة التالية اللي زدت فيها الماء، نخليه غير مده دقيقة كما نقولوا يرتاح. عبرتها لكم بالمغرف، بقاو زوج مغارف نيشان لا اكثر ولا اقل. نتوما تبغوا في البديه تنقصوا زوج تاع المغارف وديروا كاع الغرفيه، ديروا كيما هاك. شوالا الحاجة اللي نوصيكم بها، كل ما ديروا الماء ديروا غير بشوية وقعدوا دلكوا. بغيت ندير عيني ميزاني، بصح قلت باش يجوني الحبات كيف كيف، درت 125 غرام في الحبة الواحدة. كما راكم تشوفوا جاتني حبه 2 3 4 5 6 7 8 9، صحيح 9 حبات جاوني. هاد كيما نقولوا زوج غرفيه تاع الفرينة جاوني 9 حبات تاع المطلوع. حسبت 9 حبات وما حسبتش الحبة اللي راني حلتها، صافي جاتني 10. سمحوا لي شيرات. وديروها سمك رقيق، حلوها رقيقه صح كما راكم تشوفوا. دروك انا كيما وريت لكم نكمل 9 حبات تاوعي اللي بقاو لي، نحلهم سمك رقيق، راني نوصي ونعاود ديروهم سمك رقيق. والطاجين في هذا الوقت خلوه يحمى. علاش؟ خاطش ما نخلوهش يخمر مليح المطلوع تاعنا، غادي كيما يتشكلكم غير فقاعات صغار كيما وريت لكم، تحطوه فوق الطاجين، الطاجين يكون حامي صح الشيرات. كيما نوصيكم الشيرات، الخبزة تاعكم ما تحلوهاش، c'est-à-dire ما تكسلوهاش في يدكم، كيما راهي رفدوها حطوها فوق الطاجين صاي. وغادي غير تحطي الخبزة تاعك تبدا تتشكل لك فقاعات كيما راني نحت لكم. شا ديري؟ قلبيها كيما هكا، قلبيها طيب لك تاني شوية من تحت كما راكم تشوفوا. انايا دروك غادي نحركها غير شوية هكا بيدي. كي طيب من تحت نعاودو نقلبوها، وهنايا تبدا تتغونفلا عادي، تبدا تتغونفلا. ها راهي شوفوا بسم الله ما شاء الله. خلوها طيب من تحتها، زيدوا عاودوا قلبوها تاني طيب من تحتها، parce que باش طيب لكم غير في الوسط. كي تديغازوها بالخدمي تعاود تكمل طيابها في الحواف. عاودوا تاني قلبوها من الفوق ومن تحت. المهم طيب لكم كما نقولوا كاع، ماشي وحده طيب وحده ما طيبش كيما هكا. والله الشيرات ساهل ماهل، ما في حتى تعقيدات. ها راني عاودت درت لكم واحدة اخرى، درت لكم حبه كما نقولوا الصغيرة اللي بقات لي. ها راني نعدت لكم طريقه واحدة اخرى سهلة، وهذه هي وصفتنا لنهار اليوم. حباتي كما راكم تشوفوا راهم واجدين. ان شاء الله تكون عجبتكم وصفه تاع اليوم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. سلام.